السلام عليكم ورحمة الله وبركاته من قناة ماتريكس 2030. معكم اخوكم سامح عبد الله. دلوقتي كان معانا الموتور دوت، كان صوته خشن جدا، وطبعا كلنا عارفين في قلب البيت صوت الغسالة لما بتيجي تشتغل الصوت بتاعها بيطلع خشن، وكل الصناعية بيقولوا جير بوكس، نغير جير بوكس. فانا طبعا لما رحت نزلت السير من اللي رابط الموتور بالجير بوكس وشغلت الغسالة وضع غسيل عادي، لقيت الصوت لسه زي ما هو خشن، والجير بوكس كده معانا واقف، لان طبعا الحركة اللي بتنقل السير في الجيربوكس والموتور. فطبعا لما انا شلت السير كده بقت السرعه كلها جايه من الموتور، والصوت اللي هيطلع من الموتور بس. فطبعا ده كان صوت البلي معانا في الاول، ده البلي موجود معانا اهو، لو احنا نسمع صوته كده ويظهر معانا. طبعا الصوت بتاعه مش باين قوي طبعا عشان احنا بنصور بالنهار وفي ناس ماشيه في الشارع، نحاول كده نسمع الصوت. مش باين برضو معانا قوي، ولو باين في الصوت اكتبوا لنا في التعليقات. طبعا احنا بعد ما غيرنا البلي، الموتور ده جاي باربع مسامير موجودين هنا بصامولة من تحت. استخدمنا بيبة 10 نمسك بيها الصامولة، وبيبة 10 تانية حرف تي عشان نفك المسمار. فكينا المسامير وغيرنا البلي على المكبس، تمام، في المحل طبعا عندي هنا. وبعد كده قلنا دلوقتي نجرب الموتور مع بعض. كده هنجرب على سيريا، كده هناخد سرعة صغيرة زي ما احنا شايفين. الموتور بيلف براحته وبعد كده ياخد سرعة. هنلاحظ ان النور معانا بتاع السيريا بدأ ينخفض والموتور بدأ ياخد سرعة عالية شوية. ده الاتجاه الاولاني. هناخد الاتجاه التاني شغال معانا برضو كده تمام وزي الفل. طبعا لو الموتور فيه مشكلة، فيه قفلة، فيه اي حاجة، السيريا هتنور جامد والموتور مش هيتحرك خالص. طيب هننقل بقى دلوقتي الفيشة من السيريا على المباشر، وطبعا انا همسك الموتور لان قوة دفعه هتبقى عالية. هنشتغل كده زي ما احنا شايفين. الموتور معانا اهوت، مفيش اي صوت. ثانية واحدة يا عم اسامة. ده كده اتجاه، وده الاتجاه التاني. كده الصوت راح بنسبة 99%. الصوت ال1% اللي بيطلع ده طبعا من حركة دوران الموتور. طبعا لما انا عملت الفيديو كده ولقيت الموضوع متكرر مع الناس ان هو يقول لك غير جير بوكس غير جير بوكس، والصوت يطلع فيه لسه، ويقول لك عشان خاطر الحله والغساله قديمه ومش عارف ايه وشويه حاجات كده، وقلت اشارككم المعلومه. وكان معاكم اخوكم سامح عبد الله من قناه ماتريكس 2030، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.